وقفوا لي شوية تعليقات لو سمحتوا. يلا شكرا شكرا، بوسات لك، شكرا لك، شكرا حبيبي. ما يوسف اهلا وسهلا يوسف، حبيب قلبي يا يوسف. يعني في بنات غيري فاتحين لايفات، فاتحين live بالشغل، فاتحين live بالبكين، فاتحين live انه حاطين عباية وملاية، ما بعرف شو بتقولوا عنا. خلص شو خصكم؟ شو خصكم؟ يعني شو خصك انت وغيرك تدخل عندي على تسمعني كلام وتطلع؟ شو خصك ب live ي؟ شو خص امك؟ هلا عند اهاليهم وبين رفقاتهم وجيرانهم ونسوانهم مؤدبين، بيدخلوا على لايفات بنات الناس يعني بيبينوا معدنكم الاساس. خلص مو عاجبه live يطلع من عندي، صرت قايله الكلمه مليار مره. انا هيك، حدا له عنصر معي بشي. يعني يا ريت لو عم تكبسوا او عم تشيروا او عم تدعموا ولا شيء غير يلا نازلين تعليقات تعليقات تعليقات. ولك عمر ألعن أبو الكفر، دوس يا غافر دوس. على الأول. أهلا وسهلا بالجميع. هاي لكل حدا مضغوط عندي والما حضر. هدول يا جماعة من برا هلا هلا ومن جوا يعني هلا. عاصي صار ببيروت.